حن قلبي حن من بعض الاحوال، حنين مور شطب المشي روسه النار فيه، ومستقيها شبلال حملة تجي ويدفعنه اتروسه زالت جبال وهمنا ما بعد زال، والمشكلة متبينة ومحسوسة قامت على روس الرجاجيل الأذيال، شفت الحة مثل أتفاه ومهلوسة هذا على ما تزيد في مضى الأمثال دور الرقزيبة، وقامت تيوس فيها الشريف الخايب الجد مرسال يتبع تعليمه، مسمع دروسه يبي يعيش ضايمه بيت واطفال دمعات عينه بالنظير محبوسه من شان هذا، قال في غبن وذلال يا خشم خذلك من ورا الخشم بوسه وفيها الرجال اللي ما الضيمين جال تبيع بالشارع بطاطا وكوسه، هذا زمان فيه تبلش وتهتار روما غزونا وذهبونا مجوس الدنيا باغبر النوايا والاهوال، ايامها صارت علينا حبوسه يقلط بها الشبعان لو كان دجال مو ذراعه قد منه فلوسه ويرجع بها الرجال، لو كان رجال تفتل دواليب الزمان وتدوسه. دورك مضى يا طيب العم والخال ذي بيضرع والحصاني فروسه، لا تنطح التيار يا طيب الفال الوقت شين وبلغتنا عسوسه، والله يصفق راسك الوقت بالجال، والله تطحن ما بقابك ضروسه، والله فلا تشرب مبادئك بريال، كل المبادئ يا حبيب معكوسه، ما نصبر على ميل زمانك اليا ما يجب عليك انك بعقلك تسوسه، واصبر على زلة رفيزك اليا عال لا تاخذ اسمه من حفيظة نفوسه، والشمس منها حلك الليل ينجال دوراتها لازم تعود وتحوسه، الوقت هذا ابن الاجواد للمال ما ينفع الرجال رمحه وقوسه، مري الله لا تسقي ترى كل محتال يقطع زرعه ويبس غروسه، ما حد جرح الورطب عند الانذال شكله عجيب ودخلت تمرسوسه.